إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فما أحقر شأنها وما أهون قدرها. خطوبها تتجدد وأشجانها تتعدد، صفوها ممزوج بكدرها وحلوها متبوع بمرها. أولها عناء وآخرها فناء، إقبالها خديعة وإدبارها فجيعة، لذاتها فانية وتبعاتها باقية، حلالها حساب وحرامها عقاب. إنها الدنيا سريعة الفناء قريبة الانقضاء، يخرب عمرانها ويموت سكانها، وتذهب بهجتها وتتبدد مسرتها وتبيد خضرتها. ومع هذا فما أكثر من يميل إليها ويهواها ويبيع نفسه لرضاها ويغرق في بحر هواها ويعيش لها وحدها ولا ينتظر ما بعدها، فهو في هم لازم وتعب دائم. أيها الإخوة في الله، لقد بيّنت لنا نصوص الوحيين بياناً شافياً حقيقة هذه الدنيا الفانية. يقول تعالى تصغيراً لشأنها وتحقيراً لأمرها: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال جل شأنه: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ومما ورد عنه صلى الله عليه وسلم في ذلك قوله: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافراً منها شربة ماء. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه مر بجدي أسك ميت، والأسك هو صغير الأذن أو مقطوع الأذن، فتناوله فأخذ بأذنه ثم قال: أيكم يحب أن هذا له بدرهم؟ فقالوا: ما نحب أنه لنا بشيء، وما نصنع به؟ قال: أتحبون أنه لكم؟ قالوا: والله لو كان حياً كان عيباً فيه لأنه أسك، فكيف وهو ميت؟ فقال: فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم. فيا إخوة الإيمان، العاقل من كان على بصيرة يحذر الاغترار بالحياة الدنيا وزينتها ويحذر الناس من فتنتها، فهذا مؤمن آل فرعون. ذكر الله عنه أنه قال: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع
وإن الآخرة هي دار القرار. وهذا نبي الهدى عليه الصلاة والسلام يحذر من التنازع عليها والركون إليها، فيقول: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى عليكم أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها، فتهلككم كما أهلكتهم. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: الدنيا خضرة قد شهيت إلى الناس ومال إليها كثير منهم، فلا تركنوا إلى الدنيا ولا تثقوا بها، فإنها ليست بثقة. وذكرت الدنيا عند الحسن البصري رحمه الله فقال: الدنيا أحلام نوم أو كظل زائل، وإن اللبيب بمثلها لا يخدع. عباد الله، ومن الناس من استحكمت الدنيا من قلبه واستحوذت على مشاعره ولبه، فانغمس في شهواتها وهلك في أوديتها. أولئك الذين وصفهم الله بقوله: وغرتهم الحياة الدنيا، وبقوله: وفرحوا بالحياة الدنيا، وبقوله: ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها. ويتبين مما سبق أن الناس في الدنيا في القصد والإرادة والجزاء صنفان. قال تعالى: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله جعل الدنيا دار ابتلاء والآخرة دار جزاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله القائل: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله، على المؤمن أن تكون نظرته للدنيا نظرة متوازنة متكاملة، فإدراكه لحقيقتها التي تزهد فيها لا يعني الرهبانية والانقطاع عن الحياة وترك العمل أو تحريم ما أحل الله، فالمؤمن مأمور بإعمار الأرض، ومباح له التمتع بالطيبات من الرزق، ومطالب بالسعي في الكسب الحلال والانتفاع به في حدود الشرع بلا إسراف ولا مخيلة. كما أن زهد المؤمن في الدنيا يدعوه إلى أن يقوم بالإصلاح فيها بنشر التوحيد والإيمان والسنة ومدافعة الشرك والشر والفتنة. وما ورد في ذم الدنيا من النصوص ليس المقصود منه ذم الحياة أو الأرض أو الزمان، ولكن المقصود ذم العمل السيء فيها والعصيان والانشغال بها عن طاعة الرحمن. قال ابن القيم رحمه الله: الدنيا في الحقيقة لا تذم، وإنما يتوجه الذم إلى فعل العبد فيها، وإلا فهي مبنى الآخرة ومزرعتها، وفيها اكتسبت النفوس الإيمان ومعرفة الله ومحبته وذكره ابتغاء مرضاته. وخير عيش ناله أهل الجنة في الجنة إنما كان بما زرعوه فيها، وكفى بها مدحا وفضلا. أمة الإسلام، إن مرور الليالي والأيام وانقضاء الشهور والأعوام من أبلغ المواعظ لذوي الأفهام. قال بعض الحكماء:
كيف يفرح بالدنيا من يومه يهدم شهره، وشهره يهدم سنته، وسنته تهدم عمره؟ كيف يفرح بالدنيا من يقوده عمره إلى أجله وتقوده حياته إلى موته؟ ألا وصلوا وسلموا عباد الله على النبي المختار الذي ضرب أروع الأمثلة زهداً في هذه الدار، فقال: ما لي وللدنيا، إنما مثلي ومثل الدنيا كمثل راكب قال في ظل شجرة ثم راح وتركها. ألا ما أعظم زهده في دنياه، فاقتفوا أثره واتبعوا هداه، وامتثلوا قول ربكم جل في علاه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، واجعل هذا البلد آمناً مطمئناً رخاء وسعة، وسائر بلاد المسلمين. اللهم وجنبها شر الحروب والفتن والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أراد أمن هذه البلاد واستقرارها بسوء، اللهم من أراد أمن هذه البلاد واستقرارها بسوء فرد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميراً عليه يا سميع الدعاء. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك والمرابطين على الثغور وحماة الحدود. اللهم آمنا في الأوطان والدور، وأصلح الأئمة وولاة الأمور، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال يا حي يا قيوم. اللهم وفقه وولي عهده لهداك وتقواك. اللهم كن لإخواننا في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم فرج همهم ونفس كربهم، وأصلح ذات بينهم، وتول أمرهم، وسد جوعتهم، وآمن روعتهم، واجمع شملهم وشتات أمرهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم صل وسلم على نبينا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار.